مدحن هزبي كوينو أمرقا سلام دحننة دوز بلا سراوي تقراي ببقوانو زقاد الزلو نهر واقا كساوراي كالن بسنكزي بحت تقم تزفلم سلاماو سلفي كواتس تقددم افتو سلفقن من قد بمعصاو كافن نافن زقبر هزواو من قسقاس زعاقة اللوكونتات كم زنبري ذكر از تقبار دما هزواو امنة صبوص من سراوي زهسس بمخانم اقبابنت كم زينورو أبلا سراوي تأرمتيس عن كلتن قليسهم من قد وزيها مالك هون حسابك بتعجستن بسرعة بلزبن عم مفتح كهون نيرو زي هاني يكرتاوني اللي تسراويت بدلنا أنا مخنياتو قلت تبركة وجهي نهزوها حتىها تهزبي ناتي يزولو سراويت عين بلين كم عين بلين زريو سراويت أبدا بايكم عينت تعشموتات تجبر عين ورن تتقامنت محتاتو كانت هنا زعبين هزبي تتأمينا زي عنقلنا هزبي تدد حرينا تسوى بمنقد معصاو زي حتات تتقامنت كخونين ورن ترادادينا اللونينا بدحر موصاناون كلنا تقاما جبنا له حتى ناون أو حيز ساعة كعني ناتملسلنا يوم كم زملسلنا قال تأتولو مفتح السقم مدرخ مخانو زأمنو أبلا السراويت ببركو زكايدو وقم قامن مفتحن كم زعقبو تزاريبهم كم بوغلي عقبتي حجي أفتي أسرار أفتناي دموز يكون أفتناي مريت زلو قند بقات السراويت عن محدر زيبلنا أبزولون تشبط هايونا لنا نفس رحون تجمير الله بطعمي عاجبه كم زي مثل النيرو بزح صنعت تكوريو تتقامنتون افاصما صديقويو افاصما زلو خفتتون كرنكم زلو ببمواقر كعرخم زلو مرد بصحناينا ناي قدم حزنا رزربا طرحنا ورقت እንዳጻፍ ከመባል ጥራይ ነይሩ ሕዝታት ግን ሕጋውነት ለቢሱ كل ነገር ዘላኻይ ነገሩን بحق ታርኮል መንገድን ምዃን ጸዲቅ ዝወጸሉ መንገድን ስለዝኾነ ብጣዕሚ ደስ በሃሊ አዛዚ ሰራዊት እዚ ሰሜን ምብራቅ ጀነራል ማሾ በየነ ሰራዊት ዘልዓልዎ ሕቶ ዓቕሚ መሰረት ዝገበረ መልስ ንምሃብ ምድላው ተወጊኑ ከም ዘሎ ሓቢሮም ኣብ ሰራዊትና ዘለው ናይ ናብራ ፀገማት ብዙሓት እዮም ዝወሃቦ ናይ ጅባ ገንዘብ እኹል ኣይኮነን ዝረኽቦ ሕክምና ዳርጋ የለን ክበሃል ይከኣል ክዳኑ ኣይተማልአን ምግቡ ኣይተስተኻኸለን ዝመሃሩ ደቁ ከፍል ኣይከኣለን ካብ ትምህርት ቤት ክወፁን ኮይኖም እዮም እዚኦም ኮይኖም እቲ ሕቶ ናይቲ ሰራዊት ትኽክለኛ ተባሂሉ ይመን እዩ ግን እዚኣቶም ቀደምትነት ሰሪዕኻ ኣብ ምምላስ ዝነበረ ሽግር ድማ ናይ ተመራርሓ ሽግር እዩ ካብኡ ድማ እቲ ናይ ደሞዝ ምምሕያሽ እውን ኣድላዪ ኢሉ ስለተኣመነሉ መንግስቲ ዓቕሚ ትግራይ ዓቕሚ ህዝቢ ትግራይ ዓቕሚ እቲ መንግስቲ ኣብ ግምት ዘእተወ ምምሕያሽ ከካይድ ስለ ዝኾንኩ ንዙይ ድማ ኣፅኒዓት ትምልስ ኮሚቴ ኣዳልውለይ ስለ ዝኾነ እዙይ ተጸኒዑ እንተመፅኡ እቲ ዓቕምና ክንገብር ኢና ተባሂሉ ንዙይ ተጽንዕ ኮሚቴ እውን ነዊሕ ግዜ ليتن كترن الناس نعت اتملسن تايخون ون ناقال لتمصيات تلم عنتي بريزنتيشن زاو تادق مبغسي ناتسرح سلتصنحي أبلا سراويت أرمتيس عن كلتن كما يتقلم زصنح صقماتن مفتحتاتن مسرت بمغبار بعل شوم من تمجلسك وان بموصا أب كتما قلاع زكايو دزته زازيمو